مساء الخير، مساء الجمال، مساء المحبة. يا رب تكونوا تفرجتوا علي أنا والسريكة اليوم، ضيفتها في البرنامج. هذا دلع جديد هذا. سريكة. okay. إيش حلو. رأيك؟ لا، لا، هذا دلع، دلع حق الصيف. بعدين انا يعني ليش تقلديني؟ أنا أصلا ما قلدتك. يعني أنا كذا اديتيني ضربة سريعة. بس يعني لازم الضربات الخفيفة الحلوة هذه. حبيبتي أنا استمتعت معاك أنا كثير. بالأكثر والله، على العكس، مرة Thank you very انبسطنا much for فيكي. having me. كثير انبسطت، بس انت خطفتيني بسرعة بسرعة بسرعة. سريعين احنا، ما عندنا وقت، نجري نجري. كل عام وانتم بخير، ينعاد عليكم يا رب. أنا ميس حمدان، bye. هلا بالخميس، هلا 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 بالخميس، weekend عيال. هلا بالخميس. Have a nice weekend. Fucking Nazis.